السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا بكم في القناه. نتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نديرو جوله في ميلانو، بالضبط ميلانو كادورنا. غادي نشوفوا الكاستيلو سفورتسيسكو او قلعه سفورتسا، هي واحده من اهم القلاع في ايطاليا. غادي نشوفوا باركو سيمبيوني اللي كيتواجد بقرب القلعه سفورتسا، وغادي نشوفوا قوس السلام اللي كيتسمى لاركو دي لا باشي. مهم فيديو غزال بزاف، فتبعوا حتى النهايه. نتمنى لنا الاعجاب ديالكم، فرجه ممتعه للجميع. الا كنتوا اول مره كتشاهدوا الفيديو فخليو ليا لايك والاشتراك في القناه باش ان شاء الله تشوفوا بحال هاد الفيديوهات. هنايا وصلنا للستاسيون ديال ميلانو كادورنا، فكنا متوجهين للدومو ديال ميلانو اللي معروفه بزاف، ولكن فايتين شريفنا بزاف الخطرات، فقلنا علاش ما نديروش واحد الدوره هنايا في ميلانو كادورنا. فاش كتوصلوا لميلانو كادورنا كيبان لكم هذا عباره على برا اللي فيها خيط اللي كترمز لمدينه الموضه اللي هي ميلانو بطبيعه الحال. صافي هنا غادي نمشيو نيشان وغادي تشوفوا معايا كاستيلو سفورتسيسكو اللي نقدروا نقولوا قصر اكثر من انه قلعه، فراه قصر كبير. وكان هذا كل المقر اللي كانوا كيحكموه فيه ميلانو في القرن 15. كيف ما كتشوفوا هنا كاين درجات الهوائيه اللي كتكريوها غير باورو او 99 سنتيم، وكتدوروا بها المدينه كامله فيها تبارك الله ما يتشاف. Una mattina mi sono alzato e ho trovato un invaso. Oh partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, bella ciao. وهذا هو كاستيلو سفورتسيسكو اللي هو بقرب المحطه ديال كادورنا، قريب ليها بزاف. كتمشاو نيشان كتلقاوه فيه جوج ديال الدخلات، فيه هادي وفيه وحده اخرى. غنظن غيكونوا فيه اكثر لان وحده كتخرج واحد سقايه كبيره، غادي تشوفوها معايا من بعد. مهم هو كبير بزاف، وبقرب ليه واحد الحديقه كبيره سميتو الباركو سيمبيوني. مساحه خضراء في هذه المدينه غزاله بزاف، وبلاصه بارده في هذا الجو اللي كان سخون، فكاع الناس كيمشيو لتما كيتبردوا. وفيها حتى بحيرات غادي تشوفوهم معايا. مهم الدنيا غزاله صراحه، والجو زوين سخون، ولكن هذا هو وقته. غادي تشوفوا معايا بزاف تاع المعلومات اللي مهمه بالنسبه للناس اللي قراب لميلانو، يقدروا يمشيو لهاد البلاصه يشوفوها. فصراحه كان نهار زوين وممتع. ما تمشيو فين وخليكم معايا. Andiamo dentro.
هاد القصر سفورتسيسكو كانت بناتو عائلة سفورتسا في القرن 15 اللي كانت حاكمة ميلانو في القرن 15. فهاد القصر ماشي غير مبنى تاريخي ولكن كذلك اللي فيه تحف فنية مهمة تاريخية، من بينها أعمال فنانين مشهورين بحال ليوناردو دافنشي ومايكل أنجلو. هاد القلعة كتجمع بين الهندسة المعمارية الجميلة والتاريخ العريق. كتقدروا تزوروها وتكتشفوا التاريخ ديال ميلانو من خلال المعروضات والأعمال الفنية الرائعة اللي كتزينها. بالإضافة كتنضم هاد القلعة للمعارض والحفلات الموسيقية اللي غادي تشوفوا معايا في الداخل ديالها. الزوار اللي فيها كاينين من جميع الأجناس وجميع اللغات سمعتهم في هاد البلاصة. مهم غادي نحاول نوريكم لقطات، فخليكم مع الفيديو. La democrazia San Michele di Foggia, che è venuto qui. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your life. وهذا هو الباركو سيمبيوني اللي فيه بحيرات وفيه بلايص فين كيريحوا الناس كيديروا بيكنيك. بلاصه غزاله بزاف صراحه. الواحد كيهرب شويه للطبيعه كيرتاح هنايا بحال هاد البلايص كنرتاح فيهم بزاف. وما شاء الله هنايا غادي تلقاو كاين فيه الحوت وكاين فيه الفكرون البطات وكيكونوا هنايا بزاف ديال الحمام. الجو غزال بزاف صراحه.
وفي هاد البلاصه غادي تلقاو الهنود اللي كيبيعوا الورد. شوفوا معايا على الوردات تبارك الله ما شاء الله. يلا نعاود. Tripla, frontale, c'è. Sì. Retro. وهذا هو قوس السلام اللي تبنى في 1807 من نابليون بونابرت، وكان الغرض ديالو هو يكون مدخل كبير ورائع للمدينه. اللي صمم هذا القوس هو المهندس المعماري لويجي كانونكيا، وكملوا من بعد ذلك كارلو ماجي في 1838 تحت الحكم الامبراطوري النمساوي فرناندو الاول. القوس السلام هو مثال رائع للعمارة النيوكلاسيكية. الطول ديالو حوالي 25 متر، كيتميز بالتفاصيل المعمارية والنحتية الدقيقة. في الأعلى ديالو كاين تماثيل برونزية، والأبرزها العربة اللي كتجر 6 خيول اللي كتسمى بسداسية الخيل، اللي كيمثل السلام كيقودوا العربة. وهاد الرمزيه والوظيفه ديال هاد القوس كيرمز للسلام والاستقرار من بعد الحروب اللي دازت في ميلانو. ورساله كانت هي ان ميلانو دخلت في الفتره جديده من الازدهار والهدوء ديالها. ومن بعد هاد الجوله اللي درنا فصراحه من بعد جانا الجوع وقلبنا على اقرب كباب اللي نقدروا ناكلوا فيه. فلقيت هذا اللي بعيد على الباركو سيمبيوني 15 دقيقة على رجليكم. صافي هنايا تغدينا مزيان، ومن بعد مشينا رجعنا لباركو سيمبيوني اللي ارتاحينا فيه. صراحة فاش رجعنا لقيناه عمر كتر، حيت ديك الساعة ولات العشية. صافي عمر بزاف بالناس، الدنيا كلشي كيدير رياضة، كاين اللي كيضرب بالدراجات الهوائية، كاين اللي ناعس، كله واشنو كيدير. مهم كان مبرد بزاف حتى عامر شجر، وصافي وارتاحينا فيه مزيان حنا والوليدات بقاو كيلعبوا. ومن بعد غادي تشوفوا معايا الجوله الاخيره. المهم كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. صراحه بلاصه غزاله، علاش لا تزوروها الا كنتو قرب ميلانو او نتوما كتفكروا تزوروا ميلانو، فهاد البلاصه غزاله بزاف. الى عجبكم بحال هاد الفيديوهات ما عليكم غير تخليو لي لايك باش تشجعوني ان شاء الله نوريكم بلايص واماكن اخرى اللي تقدروا تزوروها. نتمنى بحال هاد الفيديوهات يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. فانا انا كنوريكم الطبخ، ولكن كيعجبني نصور حتى فلوغات. فاذا كانوا كيعجبوكم ما تنسوش انكم تشجعوني باللايك والاشتراك وبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم.
Sì. Perché tu l'hai fatta volentieri. La primeretta, un preciso. Oddio, mi pescare. You can sit and your mother will make you a picture. I'm probably the way to go. I don't speak. Inglesa? No? No. She will sit here and then you should make a picture. هنا. Stai fermo. Se la tengo fatta la mano, così non si fare. كيف ما كتشوفوا ميلانو مدينه اللي حيه صراحه. هنايا راه العشيه صافي بداو الناس كيخرجوا بزاف برا. كيف ما كتشوفوا هنايا فهاد القدم ستاسيوني هادو بنوا لي من البرازيل او من جهه المكسيكو كيغنيو الاغاني ديالهم، وكان جو زوين بزاف. وهنايا كنا كنتسناو التوقيت تاع التران، كنا كنتسناوه يجي وصافي. من بعد مشينا خدينا قهوه وشدينا الطريق. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، فانا استمتعت به. نتمنى تكونوا نتوما استمتعتوا معايا بهذه الجوله في ميلانو. الا كانوا كيعجبوكم بحال هاد الفيديوهات ما عليكم غير تخليو لي لايك وتشجعوني باش نعرف انني كيعجبوكم بحال هاد الفيديوهات. فعلاش لا، انا كنمشي لميلانو بزاف، نصور لكم اماكن اخرى اللي تقدروا تشوفوها وتكتشفوها، وعلاش لا تزوروها ان شاء الله. خليت لكم الراحه في امان الله وحفظه. بسلام عليكم، الفيديوهات الجديده ان شاء الله بسلامه.